وعاد الغرام تدري ان الكلمات تاثر على اللحن؟ اكيد. يقول هذه في وحده الله يقول يا طويل عمره السلامه تحس بالقصيد الهام والله ما هو بالهام تحس بالقصيد الهام والله ما هو بالهام قصيدي شعور ما اعرف وش هي ابعاده كتبت ومليت الارض شعر ولا وهيام ولا طعت فيك الناس والناس نقادة مثل من ملا الدنيا لحون وصدى وانغام لو انه تشتت بين وردة وميادة يا كثر الفتن من غرتك اسفل الاقدام وجهاد الفتى وجهاد الفتى نفسه عليك اعظم اجهاده تشوفني وطن واشوفك رحلة استجمام واشوفك عمر وسنين ماهي من عادة معي قلب واحد لو تقسم خمس أقسام بحبك سلام. كل أقسامها الخمس وزيادة يا سلام هذا لك الكتاب؟ لك الكتاب يا سلام طيب وش يقول له لحنا؟ في واحدة بقى خليك تسالف عليها بس أنا لاحظت شغلة تدري وشي؟ لاحظت أنه أغلب القصيد اللي موجود هنا قصيد الغائي ما هو غنائي ما هو حق شيلة مثلا بالضبط ترى هذا هو اللي يأثر على اللحن أحلى شيء أنا كنت فترة من فترات يا ضاري كان عندي مشكلة بالألحان أقول ليش ما يطلع معي ألحان زينة لأن القصائد اللي موجودة وطلع طلعت المشكلة طال عمرك بالقصيدة نفسها قصيدة فضحة تكون الأفضل أنه يكون الشاعر هو اللي فهمت القاء تكون القاء هي يعني هي أصلا لما كتبت يعني لما كتبت كتبت القاء ما انكتبت انه في منشد يشيله ولا فهذا كان اثر على اللحن طبعا معي هذه حلوه تغير حالي هذه لا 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 تغير حالي من اسبوع هذه وين سمعتها انا هذه مالت خلف خلف الذال الله يحفظه طيب حطوك نايم ما لقوا منك ما لقوا عنك مجناب عادي ولا لا اشوف غيره صح اي هذه دي انجرح قلب لكن لا ايش ايه لكن ترتبها والله ابى بعلمك يقول يا ولد الهواء دمرنا هلا يلا حيو يقول من يرد العلم لمدلل زمانه سلام يا مساعد رشيد عسى الله يرحمه من يرد العلم لمدلل زمانه قبل يرتد العتب من رمش عينه من يسلم لي عليه ومع همانه يعتذر من سيد القلب وظنينه الله اللي طوع العطر البنانه ما نشت قرنفله عن ياسمينه كنت اسولف للندى عن دحويانه قبل يجمع هالمطر بين اصبعينه منه ومن غلاه ومن حنانه ومن نهار ما جمع بيني وبينه ما حله تله القلبي وسهيانه كان ما قبله صباح ولا مدينه كل هذا بس من ضحكه ثمانه قاد خفاقي معه قود الرهينه ما حله تله القلبي وسهيانه كان ما قبله صباح ولا مدينة كل هذا بس من ضحكة ثمانة قاد خفاقي معه قود الرهينة الله أعلم ما اتثنى خيزرانه من نصدق قدلته ولا جبين سلام جبين يا سلام يا زين يا زين آخر قصيدة عقب الله طيب لحنة بسمع تلحينك أبعطيك أنا مشكلة صوتي رايح بالله هذه تصلح يعني تكون غنية السلامة حق شاعر عمر بن هذال يقول فيها عمر بن هذال أنا أحبك فوق ما لا أستطيع أنا أحبك فوق ما لا أستطيع محبة قشرة تعدت حدها أما كرهني هيك بالهجر السريع ولا لحبيتك خلك قدها
أنا محب اللي متاح للجميع، خذ كلمة الصامل وعطني ردها. تقدر أن الدنيا تضيعني وأضيع وأبواب قلبك لا دخلت وتسدها. يا سلام يا سلام، هذا عمر بن هذال. الله الله، هو اللي ببرنامج هذا هنا ولا غيره؟ عمر بن هذال ما غيره. والله نعم. طيب لحظة، خله أنا حبك فوق ما لا استطيع، محبة قاشرة تعدت حدها، أما كرهني فيك بالهجر السريع، ولا لا حبيتك فخلك قدها. أنا محب اللي أنا محب اللي متاح للجميع، خذ كلمة الصامل وعطني ردها. تقدر عن الدنيا تضيعني وضيع، وابواب قلبك لا دخلت تسدها، وابواب قلبك لا دخلت تسدها. كل دار رجعت وانا سناوي، عزتي عزتي للي سوى. شلون عرفت انه سيف قاعد يغني نفس اللحن؟ ايش تبي بقتها مني؟ زنت الحمار رحنا للمداوي، والمداوي زود الحمام ليله أجمله قام يا طول حال طاوي. والله إن كبدي على شوفك غليلة، والله مضيل الشيوخ على الفتاوي، عمدوا مدلي جرنا الطويل. والله إن قلبي على اللمى شفاوي، غير ما في اليد ولا فيك حيلة، سجليني في عالم حبك فداوي. أنا مجنونك عقب مجنون ليلة، يا رقوب تلخش في العين النداوي، يا سراجي في الذلول المستحيلة، يا منى تنتظر عنها المناوي، يا خيار الدهمي القلب الأصيلة، لعن أبوك أنت مكاسر عود جاوي، ملبسك سندس يرى مكسل سبيلة. كل دهر نرجعت وانا سناوي، عزتي للي سوى تعزتي له، زادت الحمى ورحنا للمداوي، والمداوي زود الحمى مليلة، أجمل قام يا طول حال طاوي. والله إن كبدي على شوفك غليلة، والله إن قلبي على اللمى شفاوي، غير ما في اليد ولا في دحيلة، سجليني في عالم حبك فداوي، أنا مجنونك عقب مجنون ليلة، يا رقوب
عقبت الخشف يا عين النداوية سراجي فالذلول المستحيلة يا منى تنقصر عنها المناوية خيار الدهم يا القلب الأصيلة لعن أبوه كنتي مكاسر عود جاوي ملبسك سندس شرابك سلسبيلة لو تمرين الشيوخ أهل الفتاوي عودوا مثلي يجرون الطويلة صوتي رايح سؤال يقول اللهم صل على محمد السؤال يا خرب يقول يا رقبت الخشف الخشف وش الخشف أضبي. اللي هي سبحان الله قبلها ايام سألت واحد وجاوبني الظبي الظبي صحيح طيب النداوي وش هو النداوي الحر النداوي الحر النداوي طيب يا سراجيف وش السرجوف